نبيلة باغ كوينسيدونس دخلتي مجال التصميم ولا سيتي ان شوا؟ مجال التصميم كان اختيار ملي كنت صغيره، سي ان شوا، سي ان غيف. فوالا. وما ندمتيش على هذا الشيء؟ جامي جامي جو مي فوا با فير اوتر شوز، يعني فرانشمون هذاك هو الحلم تاعي كي كنت صغيره. Je suis en train de le faire et كيما يقول لك tant que je suis vivante je pourrais pas faire autre chose, c'est impossible. ودخول رانيا مجال الازياء ايتي ان شوا اوسي؟ اختيار وي باسكو سيتي ماموز. فرانشمون انا كنت كي نخيط كنت نقيس عليها، دونك اوتوماتيكمون هي كانت لو مانكان تاعي طول طون. فوالا. وما ندمتيش كي دخلت هذا المجال؟ نو با دو تو، باسكو علاش ما خلاتش قرايتها وسيتي ما دخلتش 100%، سيتي بوكو بلوس معايا انا و جيتي توجور لا بور لا غيدي en même temps elle a pas laissé les études تاعها ولا قال خلات قرايتها ولا باسكو هي سيتي با لو شوا باش دير هذاك الميدان، ما دخلاتوش باش يكون افونيغ تاعها ولا سيتي جوست ان باستون. يقولوا انه رانيا يو لو تيتر تاع ميس عرب باسكو يماها كانت مع لي جوري. في لي جوري هضروا بزاف هاد لي تروك، مي حاجه اللي ما على بالونش بلي انا كنت في الجوري انيسيال كي كانوا 200 طفله خيرنا لي 20 بارميو كانت بنتي، سي تو افي نورمال، ماشي انا اللي خيرتها. لو جوري كان فيه 7 ولا 8، دونك صوت واحد ماشي هو اللي ديسيدي شكون تروح شكون ما تروحش، لازم يكونوا لونانيميتي سما كاع يفوتيو عليها. ابخي نهار دات لو تيتر انا كنت في لي كوليس كنت نلبس لي كانديدات، ما سمعتش ميم با واش صاري حتى على بالي بلي ربحت. وش حكايه الرشته اللي طيبتها رانيا اثناء المسابقه؟ الرشته سي سون بلا بريفيري اون ميم طون كي على بالنا بلي كي تروح لتما في مصر على بالك لا ريبريزونت لا كولتور الجيريان. لا كولتور الجيريان ماشي غير اللبسه، سما الهضره، الطياب تاعنا اي تو. دونك بون قلنا واش دير شفنا لي كونكورونت اللي مقبل ما داروش الرشته، قلت لها تيان بيسك تو ميتريز بيان هاد لو بلا ولو بلا اللي تحبيه اي حجه وفرجه ديري الرشته. وصح قعدتي 2 موا تعلمي فيها كيفاش طيبها؟ وي تعلمنا عباك هذاك الايامات الرشته خرجتنا من نيفنا. زواج رانيا بونجاح كان مفاجاه للجميع حتى اللي قراب منك. ما كانوا سامعين باسكو اصلا كان مفاجاه، ما كانتش حاجه بريباري على لافونس، ولا كانوا تعرفوا بيناتهم اون سيغتان بيريود ومن بعد كوم تو الموند جا خطبها تفاهموا بيناتهم. جافي ريان كونتر باسكو صح وليت فاميليا. يعني الحمد لله سي بوكو بليس كيكونوا لو كوبل متفاهمين بيناتهم، دونك سي با لي بارون كي فون ديسيدي. بيناتنا وقتاش بديتي تبعي لي ماتش تاع ليكيب ناسيونال؟ انا يا قبل ما تزوجت بنتي شوفي الجزائر في الدم، نهار تلعب الجزائر العلام تاع الجزائر نعلقوا في الطاقه بنسيبي ولا بلا نسيبي. واش رايك في لي رياكسيون اللي يديرهم بونجاح كل ما يماركي؟ C'était des réactions tout à fait normales et c'est mignon parce que علاش de toutes les manières c'était pas le seul. انا كاع لي جوور اللي نعرفهم كي يتزوجوا يديروا الخاتم، كي نزاد عندهم ان بيبي يديروا هذاك لو جيست. ابار كي حنا كي تكون حاجه تاع الجزائر توجور تبان لنا بيزار، مي انا جو فوا لي بلو غران فوتبالور دو موند يديروا هذوك لي جيست. نشوفوا انه كثروا المصممين وعروض الازياء حتى انه الاغلبيه ولاو يقولوا انهم يديروا لا هوت كوتور، واش رايك؟ سي هادي قوليها وعاوديها، ستادير سي دي جون كاين اللي يسون ميم با دو دومين، ترقد وتنوض تيقول لك جو سوي ستيليست. سي جو بونس كو ان بو لا فوت تاني تاعكم نتوما ان طونك جورناليست كي تقدموا واحد ان طونك ستيليست فو فير لونكيت اسكو il est vraiment dans le domaine du stylisme. نشوفوا انه تصاميمك كلاسيكيه وما فيهمش بزاف ابداع، علاش؟ c'est un choix que j'ai fait parce que علاش انا جي لو شوا تاعي سي يميل بزاف لو تراديسيونيل. لو تراديسيونيل وتقديش تبدعي بزاف فيه، دونك انا ما نحبش نخرج بزاف عن اطار ولا ننحي ليدونتيتي تاع لا توني تراديسيونيل تاعنا، باسكو كاين هذاك المثل اللي يقول لك اذا زاد شيئا حده انقلب الى ضده. وقتاش تشوف روحها نبيله انها لازم تحبس هذه المهنه؟ انا ما جو با نحبس نهار كو بوتيت كوتي سونتي ما نقدرش، ولا نهار نموت ان شاء الله. والتمثيل حبيتيه اوسي؟ والله غير التمثيل ما حبيتوش، جي جامي ايتي كونترا، هذاك جا صدفه. انا خدمت في الاطار تاعي توجور كوم ابيوز، خدمت كوم ستيليست تاع المسلسل، وكم هذاك النهار ديت لهم دي توني باش يلبسوا الممثلات تو، كنت لابسه اون كلاسيك، وكانوا رايحين يديروا الدور تاع هذه مدام بالعربيه اللي هي تي ديريكتريس كوميرسيال تاع هذيك الحلقه. دونك امين بيان سور كي شافني دخلت قال لهم خلاص راني صبت شكون حت تقوم بهذاك الدور تاع مدام بالعربيه.
صح لو كان يقترحوا عليك كان رول في مسلسل تقبليه؟ ما نقدرش نقول لك نو ما نمثلش بوتيتر، ولا كان يكون عندي الوقت باش جيكزارس الخدمه تاعي نيميرو 1 اللي هي الخياطه، باسكو باش نابوندوني خدمتي ونروح نولي ممثله دان جور و لوتر جو بوغي با، باسكو خدمتي سي ما في. وشنو هو الانتقاد والإشاعة اللي قاستك بزاف، يعني هل تماركي؟ انا بور موا الاشاعه اللي فريمون ما حملتهاش، بون اشاعات لي ريزو سوسيو معمرين بهم بيان سور، مي انا ما نقراش بزاف هادو لي كوتي نيجاتيف ما نكذبش عليك، مي زيد بوكو بلوس هذوك واش هضرنا مو قبل على ليليكسيون تاع ميسارابل باسكو بنتي ربحت، باسكو بيستون، باسكو انا كنت في الجوري، جيتي با دو تو دون لو جوري، ولي تبع ليميسيون نشوف بلي انا ما كنتش كاع في الجوري. نبيلة، بلوزة ولا كراكو؟ كراكو. سروال شلقة ولا مدور؟ سروال شلقة. الكرياسيون تاع منوبة ولا كريم أكروف؟ أكروف سي مون امي سي مون فوازان، مي كوتي كرياسيون منوبة. طمينة ولا روينة؟ طمينة. مريم فكاي ولا فضيلة زيرية؟ فضيلة زيرية جادور لي دو، مي فضيلة زيرية بيان سور. بالليلي ولا بونجاح؟ بونجاح اوتوماتيكمون سي مون فيس. آخر كلمة. Je vous remercie beaucoup. Émission just top. كاع لو ستاف تكنيك ما شاء الله. كيستيون اللي على الواقع اي سبونتاني. دونك جي ريبوندو واش كان عندي في قلبي. اي بي نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير بيان سور.